السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا وسهلا بكل اللي بيتابعونا على قناة تاكسي وكل اللي بيشوفونا لأول مرة. بصوا بقى، كلامنا النهاردة عن الشعر مهم جدا جدا جدا. لو فتحتي فيديو زي ده عندك مشاكل كتير في شعرك وعايزة حلول من الآخر، ان كل اللي انت عايزاه ان شاء الله هتلاقيه في الفيديو ده، واهم حاجة فيهم هي اخر معلومة فعلا هي اللي هتفيدك وهي اللي فيها خلاصة الفيديو كله. فيلا بينا دلوقتي نبدأ الحاجات اللي هقولك عليها. خليني بقى نبدأ مع بعض كده واقولك ان شعري مر بحاجات كتير جدا وازمات كتيرة قوي، حاجات من العيار التقيل بجد. بس مش عايزة افسر بقى، يعني مش لازم نقول الحاجات بالتفاصيل، ولكن اهم نقطة كلنا بنعاني منها وهي التساقط. عانيت من التساقط ده، زهقت واتخنقت من كتر ما انا جربت، شفت تجارب ناس كتير وابتديت ان انا اجرب حاجات كتير، لكن النتيجة دايما كانت في الاخر بتبقى حاجة يا اما فاشلة يا اما بتكون نتيجة حاجة بنسبة 1 و2%، فدي بالنسبة لي ما بتكونش نتيجة. لحد ما خلاص بقى قررت ان انا اروح لدكتور جلديه شاف المشكله اللي عندي واداني العلاج بتاعها. ولكن انا مش هقول لكم على العلاج اللي انا خدته. هو اولا الحمد لله جاب معايا نتيجه كويسه وملحوظه. طبعا انا عارفه ان انتوا عايزين تعرفوا ايه هو العلاج، لكن انا نصيحه مني ليكم، انا مش هقدر اقول لكم على العلاج لان العلاج ليه اعراض جانبيه، وده لازم يكون تحت اشراف طبيب، وانا مش طبيبه، انا بنقل لكم تجربه. حتى العلاج ده جاب معايا انا كمان مشاكل لحد ما ظبطت الدنيا معايا شويه، فمن الافضل عشان ما نقلكوش حاجه تضركوا، فخلينا نتكلم في الامان واللي احنا نقدر نعمله احسن. نيجي بقى لتاني حاجة، وهي من الحاجات اللي هي مهمة جدا وكلنا بنهملها، مش هنكدب على بعض ونقول ان احنا بنركز فيها، وهي الغذاء. الغذاء الداخلي كلنا بنهتم قوي بالغذاء الخارجي، عايزه تغذي شعرك من بره. الحاجات دي وحشه؟ لا، الحاجات دي حلوه وبتفيد، بس بتفيد بنسبه كام في المية؟ 30%. والاهم هو اللي من جوه، لان هو اللي بيطلع لبره. كل ما كانت صحة الإنسان سليمة كل ما هينعكس على شكله الخارجي وهيبان عليه. فأنت بتهملي 70% وبتركزي على 30%، وممكن تصرفي اللي وراكي واللي قدامك علشان 30% دول. فعشان كده نصيحتي الأولى اللي أنا جربتها وفرقت معايا، جربتها أكيد أنا كنت باكل السنين اللي فاتت دي كلها بس أكلي مش مظبوط، فأنا ركزت على موضوع إيه؟ ركزت على موضوع الأكل الصحي شوية. عندك ألبان، بيض، جبن، الحاجات اللي فيها حديد، الحاجات الخضراء الاخضر الغامق، الخضروات الخضراء. كلي كل ما هو اخضر ويابس، يعني كلي كده كل اللي ربنا يقدرك عليه. عندك من الخضروات المفيده جدا، عندك السبانخ، الجرجير، البتنجان الاسود، العسل الاسود. وانا في انواع من الاكل انا ساعات بزهق ان انا اكله او اكسل، بقيت اعمل حاجه حلوه قوي، بقيت اعملهم عصاير ومشروبات. ودي ان شاء الله ممكن اعملها في فيديو معايا، فيديوهات شورت قصيره ان احنا نعملها مع بعض ونجربها. يعني تجيبي مجموعه خضروات وتعصريها وتشربيها كعصير مشروب، ممكن تضيفي لها فاكهه، طبعا الفاكهه برضو مفيده جدا، زائد انها هتحلي الطعم. ممكن تحطي عسل نحل او عسل اسود. تعالي بقى نتكلم في طريقه التعامل بتاعك مع شعرك. شعرك محتاج معامله خاصه، الشعر ده بيتلكك، فانت محتاجه انك تعامليه باحترام، عامليه كويس عشان هو كمان يحترمك ويفضل فاضل على راسك كده ويكمل ايه بقيه العمر كده معانا، ويكون حاجه سترانه كده على راسنا. فانت هتعملي ايه؟ تعالي نتكلم في غسيل الشعر الاول. تغسلي شعرك مرتين في الاسبوع، وانا على طول ماشيه على النظام ده. لقيت نفسي انا محتاجه ان انا اقلله، اخليه مره في الاسبوع، مع اني كنت قلقانه من الموضوع ده علشان خاطر نظافه الشعر ونظافه فروه الراس وكمان الريحه. ففعلا مشيت على الموضوع ده شهر وقلت اجربه، ولما جربته لقيته فعلا هو فرق مع شعري. ولكن لقيت حاجه قصاده ما عجبتنيش، وهي الريحه ما كانتش لطيفه. ليه؟ لان انا كنت بستخدم زيت ريحته اصلا مش لطيفه، فلما بقعد اسبوع ما بغسلهوش فالريحه بتبتدي انها زي ما تكون بتكمكم كده وبتعمل ريحه. فانا طبعا ما حبيتش ده خالص، قلت لا، الموضوع ده مش هينفع معايا عشان اعالج شعري اخلي ريحته برده مش حلوه، مش هتنفع. فقلت خلاص هغسله مرتين في الاسبوع. ولكن هغسله ازاي؟ مره واحده بس بالشامبو او الصابون، والمره التانية ميه بس مع الفرشه بتاعه تدليك الشعر، ودي هكلمكم عنها بعدين. بشطفه كويس جدا، فروه الراس بنضفها كويس جدا، الشعر من بره، كل ده ميه بس. عملت نفس اللي انا كنت عايزاه، غسلته مره واحده في اليوم في الاسبوع، والمره التانية نزلت عليه الميه وشطفت فروه راسي، وفعلا قضت على الريحه. بالنسبه لاستخدام الشامبوهات والحاجات دي كلها، قللت كتير من الشامبو على شعري، قللت كتير من البلسم، لان الحاجات دي مهما كانت كويسه برضو فيها حاجات كيماويه، فبرضو ليها شويه من الاضرار. مره واحده في الاسبوع شامبو دي حاجه، مش في الاسبوع، مره واحده في الشهر بستخدم شامبو، وبعد كده بستخدم صابونه نابلسي شاهين، ودي هوريها لكم، بحبها جدا لانها كلها مواد طبيعيه 100%. حاجه تانية برضو فرقت مع شعري كتير، وهي تدليك فروه
الراس. بالليل قبل ما انام كنت بدلك فروه راسي كويس قوي بايدي كده لمده 5 دقايق، جابت معايا نتيجه كويسه جدا. حسيت بفرق قوه الشعر، لمعه الشعر، شكل الشعر كده وان شكله حيوي وحلو، زائد كمان انها بتعالج كتير من التساقط. لكن ما واظبتش عليها كتير، كنت بكسل بصراحة، ولكن لو رجعت واظبت على الموضوع ده فهيديني نتيجة كويسة جدا. دلوقتي وصلنا لآخر نصيحة، هي التجربة الشخصية، ودي الحاجة اللي أنا فعلا وصلت لها. انتي بتتفرجي على كام فيديو للشعر، وفي كام تجربة لكام 100 واحدة بتشوفيها، تجربي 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 تجربي، ما بتلاقيش اي نتيجة خالص، او بتلاقي النتيجة بطيئة فبتزهقي وبتقفي وبتلاقي نفسك مش عارفة توصلي لحل مع شعرك نهائي. عشان بقى كل الفيديوهات اللي انتي بتشوفيها، والله يا ستي كل بنت وليها طبيعة شعرها، واللي هيمشي مع شعرها ممكن ما يمشيش معاكي. الجينات، في ناس كتير دلوقتي بقت بتتكلم بتقولك يا جماعة ان شعرك يتعدل او يتصلح مش جينات. انا هختلف معاهم، خلقة ربنا عمرك ما هتقدري تتحكمي فيها، انت تقدري تصلحيها، تعالجيها، تتعاملي معاها. الناس اللي شعرها حلو لو اهملته هيبوظ، لكن هي طبيعة شعرها انه حلو، ناعم، مفرود، تقيل، اي حاجة من دول اهملته هيبوظ. الشعر زي النباتات، حافظتي عليها وراعيتيها هتكبر وترعرع وتبقى جميلة، اهملتيها هتموت. هو كده برضو بالظبط الشعر. الجينات الوراثية، هو مش في حاجه لما بنروح نكشف عند الدكتور بيقولك ده اسمه الصلع وراثي، خصوصا الرجاله لما شعرهم بيقع يقولك دي حاجه وراثيه. اشمعنى دي بقى مش جينات؟ لا دي جينات، لكن نقدر نحافظ ونعالج الشعر على قدر الامكان. نفهم المعلومه دي كويس علشان نرتاح، ولما نفهمها هنقدر برضو نلاقي علاجات ونصلح بيها شعرنا. الناس بتوع اسيا، كل بتوع اسيا يا جماعه ليهم شكل، ليهم بشره، ليهم شعر، دي قارة كاملة ربنا خلقها بالشكل ده. المنتجات الكورية والصينية بقت مغرقة الدنيا، والله لما هستخدمها لا بشرتي هتبقى كورية، ولا عيني هتتسحب، ولا شعري هيبقى شبههم، الا لو فيكي شوية حاجات منهم يعني ممكن تفرق معاكي، لكن مش هتبقي هما. هندي اكبر مثال، شريهان ظهرت بعد يجي 20 سنة اختفاء، لنا ما خدناش بالنا من الاعلان ومركزين مع شعر شريهان. وصفاتك ايه يا شريهان؟ عملتي ايه يا شريهان؟ طب ما تيجوا نرجع لتاريخ شريهان. شعرها اصلا حلو، شعرها طويل، فالست بتساعد انها تطول شعرها، بتحافظ على شعرها، بتعمل حاجات تزيد من طول شعرها. فحضرتك لما تشوفي شريهان من 20 سنة بتعتني بشعرها وانت عايزة في 20 اسبوع توصلي للنتيجة دي وما تلاقيش تقولي كل الكلام ده كده، لا. الشعر بالذات محتاج طولة بال وصبر، لو ما عندكيش دول فمش هتلاقي نتيجة. الشعر بالذات محتاج انك تهتمي وتعتني بيه كويس وتعامليه وتحافظي عليه بشكل اكتر. هتشوفي تجارب، هتشوفي حاجات، هتحاولي ان انت تجربي الحاجه قريبه منك، فدي اقرب حد هروح ان انا استخدم الحاجات بتاعته او همشي على الروتين بتاعه. شوفي برضو منتجات الناس جربتها وشكروا فيها وجربيها. في منتج ممكن من المنتجات دي يظبط معاكي، بس حاولي لما تجيبي منتج خلصيه وانتهي منه عشان تتاكدي من النتيجه. جاب نتيجه هكمل عليه، ما جابش نتيجه لما يخلص مش هقول استخدمته مرة واتنين وتلاتة، لا هستخدمه لما العبوة كلها تخلص. لما تخلص ممكن اشوف غيره. انا لازم اعمل ليا تجربة خاصة بتاعتي، فرقت معايا بنسبة كبيرة جدا وجابت معايا نتيجة انا حسيتها ومرضية. ما وصلتش لمرحلة 100% ولا حتى 70%، لكن وصلت لمرحلة كويسة قوي تخليني اقول ان انا لو وظبت على الحاجات دي هوصل للنتيجة اللي انا عايزاها ان شاء الله. ولاني مش عايزة يكون الفيديو طويل، فالفيديو ده هيكون على جزئين، هحاول انزل الجزء التاني بعديه على طول لانه مهم ومكمل ليه جدا. فاستنوني باذن الله في الجزء التاني. مع الف سلامة.